قولوا لي انتم تانيك في رمضان تحبوا البراونيز؟ انا نموت عليه. alors là ملي وليت نديرو في هذا ال moule الاسطوري بهذه الطريقة ولا يجيني بزاف بنين وما يجيش ناشف من الداخل. اذا حبيتوا ديروا براونيز بزاف بنين تبعوا la vidéo وديروا لي j'aime، abonnez، ام جايين وصفات بزاف شابين. في حمام مائي ذوبت 100 غرام شوكولا سودا، 50 غرام chocolat au lait و75 غرام مارغرين. وفي ال récipient ديالي درت زوج حبات تاع البيض، نص كاس تاع السكر وقرصه تاع la vanille. نطلعهم مليح بال batteur حتى يولي الخليط ديالي ابيض، يولي بيض ويطلع لكم bien. هنايا روحوا زيدوا لها ربع كاس تاع الزيت وزيدوا خلطوا مليح وجيبوا هذاك الخليط ديالكم اللي كان داب لكم فوق ال bain-marie. ما ديروهش سخون بزاف، خلوه يبرد شويه. نخلط كلش مع بعضه. وهنايا روحوا زيدوا قرصة تاع الملح و70 غرام تاع الفرينة وصيروها قبل ما ديروها باش يجيكم البراوني ديالكم خفيف. حركوا كلش bien بال fouet وحطوهم في ال moule ديالكم بعد ما تكونوا درتوا له ورق طبخ ودهنتوه بشوية مارغرين. التزيين اختياري، انا درت له شوية جوز، شوية شوكولا هكذا مكسرة، وشوية هذاك الكاطو اللي يشبه الاوريو. دخلوه للفرن ديالكم، يكون الفرن ديالكم سخون على 180 درجه، ومده الطهي ديالكم حتى 20 دقيقه. خرجوه، خلوه يبرد مليح وقطعوه، وبالصحه والراحة راح يجيكم بزاف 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 بنين. اذا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير تخلوا لي j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، abonnez.